والحب يعترض لذاتي بالألم
وَاسْتَفْرِغِي تَمَامِي عَيْنِي
تقتضي البنات من المهارم والسلم يتانى درمي قولا يا سالم سالم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي سلم سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي مولاي سلم سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وخالف النفس والشيطان واعصيهما واهدهما ما خلق النصر فاتهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فانت تعرف قيد الخصم والحكم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم استغفر الله من قول بلا عمل لقد نسمت به النسل أمرتك خيرا لكن ما أتمرت به وما استقمت فما قولي لك استقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا تجبت قبل الموت نافله لم تصل نتمر أحيى الله لما إلى أن سقط قدما أضر مما رمي مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وصدق وترك الآدم قل مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لمن نلوذ به عند مولاي للهادي في الحبيب والآلي والصحب ثم التابعين له أهل التقى والنقى والعلم والكرم ما ردت عذبا تلقى ريح صبا بالعيس بالنعم مولاي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم يا
ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله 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 الله
خلف التاح العليم. سبحان الله الحمد لله الله الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر. لا أشهد أن لا إله إلا الله لا أشهد أن محمد رسول الله لا أشهد أن لا إله إلا الله لا أشهد أن محمد رسول الله لا القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل. سبحان الله الحمد لله الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر. لا أشهد أن لا إله إلا الله لا أشهد أن محمد رسول الله لا أشهد أن لا إله إلا الله لا أشهد أن محمد رسول الله لا لا اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل. سبحان الله الحمد لله الله الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر. لا أشهد أن لا إله إلا الله لا أشهد أن محمد رسول الله لا أشهد أن لا إله إلا الله لا أشهد أن محمد رسول الله لا لا الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد. سبحان الله الحمد لله الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر. لا أشهد أن لا إله إلا الله لا أشهد أن محمد رسول الله لا أشهد أن لا إله إلا الله لا أشهد أن محمد رسول الله لا المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول. وبإطلاق صف الواحدين من الرحمة مسجدا لله تعالى. ഈ ബിൽഡിങ്ങിൻ്റെ ഈ പള്ളിയിലെ ചുമരിനുള്ള സ്ഥലവും പുറഭാഗത്ത് ഒരു സഫിന് മതിയാകുന്ന സ്ഥലം ആ ചുവന്ന ടൈലിൽ വരെയുള്ള സ്ഥലം ചുവന്ന ടൈൽ ഒഴിവാക്കും. അത്തരം സ്ഥലം വാക് സുഹാനുഭവത്തായ വെള്ളി പള്ളിയായി ഞാൻ വഫ് ചെയ്തു. വാക് സുഹാനുഭവത്തായ നമ്മൾ സ്വീകരിക്കുമാറാകും. ഇതിനു വേണ്ടി സ്ഥലം ദാനം ചെയ്തും ബിൽഡിങ്ങിൻ്റെ പണിയെടുക്കുമെന്നും അതിനു വേണ്ടി സഹായിച്ചും ശാഖരിച്ചും ചെയ്ത എല്ലാവർക്കും അർഹമായ പ്രതിഫലം നൽകുമാറാകട്ടെ. സ്വർഗ ലോകത്ത് ഒരു വീട് വള്ളി നിർമ്മിച്ച ആളുകൾ അല്ലാഹു തയ്യാർ ചെയ്തുവെന്നും അടിയന്മാർ സ്വർഗീയ ഭ്രമത്തിന്
കാരണമാകുന്ന വലിയൊരു അമലായി ഈ പ്രവർത്തനങ്ങൾ നടത്തുകയും ഇതിനെ ആരെല്ലാം ഭാഗവാക്കായിക്കൊണ്ടും ആരെല്ലാം കാരണക്കാരായിക്കൊണ്ടും അവരുടെ എല്ലാം സേവനവും സംരംഭവുമായി ബന്ധപ്പെട്ടുകൊണ്ടും അവർക്കെല്ലാവർക്കും വാഹകാര സുലഭ ലോകത്തും ഒരു ഗുരു നമുക്ക് നിർമ്മിച്ച് പെരുമാറാകട്ടെ. سبحان الله الحمد لله الله سبحان الله الحمد لله الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام سبحان الله الحمد لله الله سبحان الله الحمد لله الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع ഇവിടെ
Thank you.